السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة سهل مع أم سامي. نتمنى هذا الفيديو تلقاكم في أحسن الأحوال بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم في هذا الفيديو غتكون فيديو مختلفة على باقي الفيديوهات اللي كتشوفوا في القناة ديالي. غنديكم معايا تشوفوا البلاد ديالنا، بلاد اللي كندوزو عليها عن طريق الشوكة أيتباها إذا نضيف. إذا خليكم معايا باش تشوفوا هذا الفيديو ونتمنى تعجبكم.